جربت شي مرة بحياتك تكون عرض ازياء؟ لا. والله احلى عرض ازياء. جربت شي مرة؟ هلا هيك شكلي مبين؟ جربت شي مرة تكون عرض ازياء؟ لا. تعال لك، تعال تعال. ايه، وين اخذني؟ معلم ليك ركز معي، عندنا عرض لهذا المحل اسمه شيرزاد ماستر، تمام؟ تمام. فالفكرة كالآتي، عامل حسومات، كل عرض، مرحبا، كل عرض بتقيسه بيطلع عليك حلو، تمام؟ بتاخذه لك، شو رأيك؟ فكرة حلوة، روح قبل مني، روح. الله حيو عم، أب شو بيقولوا لك؟ أب مالك، الله حيو عمي أب مالك، شرف. والله شوف لي أب مالك، على شوف لي عيني يا القوام. أب مالك، حبيبي. ما شاء الله حوله. أمرك يا بدنا عمي. شغلة عروضات من عندكم مشان نقيس أب مالك. على عيني وراسي. معي طب. من عندك الوضع؟ راح اطالعك عريس، بس المدام ما تسمع صوت الفيديو اليوم. معلم حزير شو بدنا؟ بدنا عروضات، كل شيء عروضات، ما شاء الله ليك عندهم احمد كله عروضات. رمادي شو واسود. ياسو سمول ما؟ ايه من قياسي. هاي وحده يا عمي بمالي. معلم شو رايك تقيس؟ والله انا هيك برايي. اعطيه وحده ثانية كمان. على عيني وراسي. شو رايك؟ والله ما بدي فاتح. ما بدك فاتح. بحب الغوامق اب مالك. بدك غوامق. انا بوجهه نظري شو رأيك؟ الاسود ملك الالوان، شو رايك تاخذ هي تقيس هي وتقيس هي؟ بنقيس هي. يلا قول يا رب. قول يا رب. غرفة الايام. تفضل. هلا بين ما يطلع ام مالك، بس خلينا ناخذ فكرة عن الاسعار هون، عندهم اي بيجامه موحدين الاسعار هن ما شاء الله، اي بيجامه عندهم 215,000، وعندهم كنزاتهم ربيعيه لفيك احمد او بيجامات ربيعيه خلينا نقول 155,000، طبعا هي البيجامات اول شغله ما بتوبر و quality كثير عالي. ايه شو رايك اب مالك؟ لك ما يبلعوا. إيه ما شاء الله حولهم. قيس السوداء اب مالك على الاول، هي مو من هون؟ من عنا اكيد، في حدا بيلبس من غير محل؟ شو بعرفني؟ طيب شوف من الالوان هاي. تفضل حبيبي. حلوة عن جد على اللبس. شوف اسود. الاسود. هلا هي نفس اللون لابسه صح؟ ايه تماما. حديدي. حديدي. بيج. بيج. هاي نفس اللون اللي انا والله هاي حلوة كمان. هلا انا عم فكر لك ببيجامه نفس هي صراحة للامانة، يعني انت بتحب الفواتح ولا الغوامه؟ غامق اسود. شوف طيب الاسود. شو رايك بالسوداء؟ خذ جرب هي ياسو؟ ايه ياسو هي. اب مالك بده يقيس التجربة الأخيرة لنشوف تطلع عليه حلوة ولا لا. أنا حابب أشوف عليه العسلي صراحة. قبل ما تلبس السوداء بس البس العسلي زكاتك، بس الجاكيت بعد إذنه. ايه والله هي حلوة ما شاء الله. شو الاب مالك متجوز اب مالك؟ لك الله يهني مرتك فيه. الله يسلمك. والله العظيم والله حلوة. والله حيو اب مالك، شو هاد ما شاء الله. تف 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 شو يا عين، والله ملك.